معانا مين؟ ام اسماعيل من القاهره، اتفضلي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. انا معايا حلمين لو سمحت. اتفضلي يا فندم معاك. اول حلم كان في واحده جارتي هنا واعرف واحده يعني ميته، راحت قالت لها وديني لام اسماعيل. قالت لها طيب. اللي هي المتوفيه دي بتقول كده؟ طيب. راحت جابتها لي، رحت انا قلت لها تعالي، والست بقى اللي جايباها دي حيه يعني، جايبه معاها مخدتين كبار من الجديد. راحت قالت لي خدي عايزه اسلم عليك، رحت انا سلمت عليها وبصتها وقلت لها اجيب لك فطار، قالت لي اهو. طيب. جايبه لها فول وطعميه. انت جبتي لها للمتوفيه دي اكل؟ بس ما كلتش. وراحت راح خلص على كده الحلم. والحلم الثاني في هي اللي طلبت الاكل ولا انت اللي حطيتي لها الاكل؟ لا انا اللي حطيت لها. طيب. ما كلتش. ماشي. الروايه الثانيه. والحلم الثاني انا طالعه على السطح بتاعنا لقيت طياره هليكوبتر كده مروحه دي. رحت انا بقول له ايه ده؟ للسواق ايه ده يا ابني ده السقف يقع. قال لي لا يا حاج ما تخافيش ده انا جيت غلط وخلاص. قلت له طب اعمل لك شاي؟ قال لي اعملي. وهو قال في معاه تلفزيون جوه بيتفرج عليه. طيب اتفضلي. طيب اتفضلي. لسه احنا دلوقتي بنتكلم ان المتوفي ما يطلب الاكل يبقى محتاج الثواب. طيب انا لما احط له الاكل، ان انا لما احط اكل للمتوفي وياكل او مش ياكل، انا لما ياكل من عندي يبقى انا اصابته دعوه. طيب ما كلش من عندي يبقى انا بنقول للست ام اسماعيل ان هي تدعي لها، ولان الميت اذا مات ابن ادم انقطع عمله الا من ثلاث: علم ينتفع به، صدقه جاريه، ولد صالح يدعو له. والست الصالحه دي نتمنى ان هي تدعي لها. اما عن رؤيه الطائره ورؤيه القطار ورؤيه السياره فربنا ذكرها قبل كده. ربنا قال: والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينه ويخلق ما لا تعلمون، اللي هي القطار والطائره والسياره وما شابه ذلك من متاع الحياه الدنيا اللي احنا بنركبه في مواصلات التي نتنقل فيها بين البلاد وبين العالم كله. وربنا قال لي تركبوها وزينه، هي ادراك زينه وسعاده. ولما احط لحد اكل او شرب يبقى ده بياخد من الرزق اللي انا ربنا مديهولي. ربنا قال: كلوا مما في الارض حلالا طيبا، وقالوا كلوا من طيبات ما رزقناكم، كلوا من طيبات ما كسبتم، والله اعلى واعلم.